نذر لوجه الله اغدي المتابعين كلهم واذا جاني ولد، وشرط مند مرتب. الله يرزقك ان شاء الله، بس اصبر. اي مو صار لي 10 سنين ادعى الله يرزقني بذرية صالحة وماكو. اي غير تتزوج اول. اي منين اتزوج؟ اذا انا اي مرة اخطبها تريد 20 مليون، ادري ايش ماخذ راس تريله؟ مو كل اصابيعك سوا، انت هسه ايش قد عندك فلوس؟ 300,000. هاي تاير مال تريلا ما تحصل بهن حبي. هاي ذاك اليوم اخذت الصيدلاني وابو اللؤي ورحت اخطب. ايه؟ والله البنية طلعت موظفة وقلت ما بيها شي. حكي عدل. بس اهلها شرطوا علي ان البنية ما تطبخ، وهم عبرتها وقلت مو مشكلة. التساهل حلو. والنوب البنية شرطت علي ان العصمة تكون بيدها. اي وش قلت؟ هم وافقت، بس قلت لها اذا العصمة بيدك من اللي يحبل، انا لو انتي؟ ليش ما تخطب وداد صديقة شوقة؟ يا معود هم حاجتها مرة. ووافقت عليك؟ وافقت، بس تريد خطوبة طويلة. يعني 4 شهور؟ لا يا معود، 4 اشهر، تريد 4 سنين. عود شنو؟ اريد اتعرف عليك اكثر. اي حقها. اقول لك يا حقها يا معود، اذا 4 سنين خطوبة اللي عاد المنشأ تسويها بوادي السلام. اي والجهال تخلفهم بالجنة. اي ما ينلام كاظم الساهر من ظل عجب. ليش هو هم عنده 300؟ لا بس بعده يكون نفسه. ليش ما اخطب لك بنت عمو لؤي؟ اشو صغيرة وحبابة، ام وليد 2006. يا معود 2006 شنو؟ ربيها على يدك حتى تصيح لك بزونتي. مياو. اشو على قولة ابو عزرائيل، كلب الزواج ولا ظل عجب. عافية، لا تستسلم للشتاء ابد. هو من يستسلم اصلا؟ كيلو براته معولة. بابا ارجوك ارجوك ردوا، والله راح اموت، اختنقت. منو بنتي اني؟ ها؟ اذا ما رديت علي اموت روحي والله. لتردش بيك. لا ما ارد ولا احاكيك بعد. انت انا والله ما خونت، هاي توقة تكذب حتى تقلق الرود. هاي شنو؟ ولتيو لمان بالساعة بوباتي. لك كانت تنصب علي، لك والله اليوم اشلع لك.